انا باش ننبت، باش نخرج اغصان من مخي. يا ولدي تسقيت، مش غيث نافع هبط عليا، هبط عليا نافع بن عاشور بيدو. يا ولدي مطر ما شاء الله، يا ربي ما شاء الله على المطر اللي هبطت في المغرب على ريوسنا، ومنك الربي سبحان. وعلى ذكر الحكاية هذه ريتوها هذه باش نكرمها توا في ال live على الوقفة متاعها اللي وقفت هالي معايا في المغرب. ال veste هذه اللي قبلته ريح، اللي قبلته برد، اللي قبلته شتاء، اللي قبلته فما كانت باش تقبل حاجة أخرى، لكن ربي استرني من الحكاية هذه ما نجمش نحكيها في ال live. ال veste هذه قبلت ما قبلت، وقفت معايا، وانا باش نكرمها وباش نحطها في كواترو على عملته معايا في المغرب. ال veste هذه باش تاخو médaille هذه، ولا باش نعطيها médaille. veste هذه باش نكرمها انايا، راهي bro incroyable. توا باش تتكرم على المباشر. Merci beaucoup على وقفتك معايا. يرولي يا ماما يرولي هزيزي كتافو عليا، يرولي يا ماما يرولي هزيزي كتافو عليا. اي والله خزرة خزرهاني، والله خزرة خزرهاني، تقول تعشي سلفية، تقول تعشي سلفية. Merci beaucoup يا احلى عيساوي، احلى عزيز يا جراندي. سيبي bro هناك. آي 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 قسم بالله veste bro، عمري في حياتي ما لبست veste قدها، كل يوم لابسها، كل يوم. حاسيل هكا هو خويا. نرجعوا لحكاية الفيزا. نرجعوا لحكاية فيزا. Donc عندي زوز حلول، يا نقعد ونفوت طرح نيجيريا ونقعد نستنى لين يمدولي فيزا أخرى من هنا لطرح تنزانيا، وإلا الجوبانتيني شعمل عاود رجع لهم بالفيزا الأولانية. وفي الدنيا هذه فما مثل تعرف شي يقولك، ألعبها مهبول تعيش. فقصدنا ربي للمغرب بالفيزا القديمة. أنا كنت نتصور روحي مانيش نتكنتر في مطار تونس، معناتها في مطار تونس ماهوش يثبتوا باش يراو فيزا باش يعديوك. فأخويا العزيز غالي مطار تونس مشيت على Nouvelair، تحية ليهم Nouvelair، وتحية بالله لل pilote متاع Nouvelair متاع البارح. ال pilote متاع Nouvelair متاع البارح ما شاء الله عليه، خرجنا retard بنص ساعة خلطنا في الوقت. مانيش عارف جاب على وجدة ولا جاب على تامسنا ولا حل cinquième في l'autoroute الفوق، اما والله ما شاء الله عليه خلطنا في الوقت. صاحبي chapeau bas. نجيب واحدة. اوي اوي راسي باش يتكسر. شنو هو هذا؟ باراسيتامول Doliprane. Voilà donc خويا رجعت ال لحظة. الحمد لله وشكر لله. عملت هكا يا خويا، مشيت l'enregistrement في تونس، قالت لي اعطيني الفيزا نتاعك، عطيتها الفيزا وريتها غزرت للفيزا ودرجت تكتب، قلت ساي تحشى، قلت ساي تحشى. عملت هكا يا خويا، غزرت لي قالت لي حط الفاليز نتاعك تاك تاك، وعطاتني ال boarding pass نتاعي officiellement. قلت شنطير خويا باش نطير المغرب. اما المشكلة وين؟ في الديوانه المغربية يا غالي، جايهم ندحدح فيها بفيزا single قديمة déjà داخل بها bro، ما تصيرش معناتها، فهمت؟ ياك خويا عملت هكا، توكلت على ربي خويا. طلعت فكا الطيارة، وصلت المغرب، وصلنا للرباط ومانيش عارف، والله لاني عارف التوا شنو صار، لاني عارف. ربي سبحانه، bon، هو ربي باز معناتها في السور، أما من بعد مانيش عارف est-ce que الديواني ما شافهاش، est-ce que شافها وتلف وقال يتعدى خونا خواتنا التوانسه، ولا مانيش عارف شنو هي الحكايه. وصلت غاديك، هبطت خويا، وريتهم الفيزا متاعي الكل، عطيته ال passeport، يعمل هكا، يحط في الفيزا ويغزر l'écran هذا، يعمل هكا وراه فيه، يشد في الفيزا ويغزر هكا، يحط في ال numéro نتاع ال demande تاع الفيزا هكا، فيه TUN ولا TN ولا حاجه، يعمل هكا ويغزر، يعمل هكا يدي، هو يعمل هكا بحواجبه وانا نبدا نرعش. قلت ça y est. قعد بطا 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 بطا، غزر، قال لي: انت ايش تخدم يا اخي؟ السؤال الوحيد اللي سالهوني، قال لي: ايش تخدم انت يا اخي؟ قلت له: انا راني صانع محتوى، نخدم مع Royal Air Maroc، خاطر المرة الأولى مشيت خدمة مع Royal Air Maroc، تاك هزونا في الطيارة كي سحري والولاد حسيرو، مشينا خدمة نهارين الأولاني. المرة الثانية راجع على خدمة، أنا وذني راجع خفاي حنية كيكا زاد، ما لا عندي لا réservation، لا عندي، لا ما عندي شيء، زاد ما كيك، خاطر عاطي روحي باش نتكنتر، مانيش sûr خاطر نتعدى. قلت له نخدم. قال لي: صانع محتوى كي دير؟ قال لي: شنو المحتوى نتاعك؟ قلت له: football، ندير على les événements sportifs. قال لي: دير لي القناة نتاعك ندير لك abonner. جبت تليفون، والله قسما بالله ديواني مغربي، وعملت له تحية في ال vlog من الفرحة انا، عطيته كي، قلت له: هاي ال chaîne نتاعي. اه ما شاء الله، ويعمل كيش، يلقى كال vlog اللي هبط متاع من تونس الى المغرب كاس افريقيا. قال يا دكا بالمغرب كنت إيه؟ قلت له: كنت في المغرب. بص بالله، قلت لا كاني عطيته الفيزا نتاعي اللي هي single وانا عاود جاي داخل بها. اوه كنت في المغرب خالي ولا تحشيلي. قلت ça y est. اوه قال لي: يعني باش نعمل لك abonner وندخل نتفرج، برا يرحم والديك. قلت، قال لي: عندك réservation؟ قال لي: عندك réservation؟ وانا تسمت خاطر ما كنتش عاطي روحي الحقيقة باش نوصل غاديك ولا réservation. عملت كي، قلت له: هي عندي، جبت له réservation تاع يوسف ومصطفى، هاي réservation، عطيتو réservation. قال لي: هيا باهي. حاسيلو قعدنا نحكيو في حكايتك باش نتفرج في الفيديو. تك جبد محليها، احلى احساس في الديوانه، راكم انتم تنشروا في السعادة في قلوبنا. احلى احساس في الديوانه كي تراه مشي لك الطابع هذاك، هكا ال cachet هذاك، ترى يدو عملت هك، أوه هي يدو تبدا ماشية لك الطابع وانت ça y est، تبدا حاسيلو الشيء يبدا يعمل هكا، يدو تبدا ماشية لك الطابع هذيك، ترى فيه بال ralenti يهز في الطابع هكا بيدو، يعمل له هكا ويشد ال passeport ويعمل، تسمع كان طق، هاي تفضل يقول، وتك وتتعدى اخويا على روحك. قسما بالله راني تعديت، مانيش مصدق. مصطفى قلت له نحب نخرج، قلت له في صاحب نخرج من المطار، يدي قال لي: عندك فاليز؟ الاولاد هما جاو ما غير bagage في الواحد en soute، انا خديت شريت bagage. عندي وجيعه قحبه عسير نيكم، عملت هكا direct، قلت له نحب نخرج من المطار في قبل ما يشلقوا بي. وهكا خويا زرفت ب visa single، سبحان الله، مانيش عارف كيفاه، اما نتصور رجله منه الحقيقه، ما نتصوريش تتعدى faille كيما هكا في ال système. و déjà نحن توانسة ما غير فيزا راهو المغرب، معناتها نحن التوانسة ما غير فيزا المغرب، donc juste ما عملوا توا فيزا خاطر ال coupe du monde، coupe d'Afrique. وكا توكلنا على ربي وزدمنا. ثعلوب طلعت، قال والله والله بالزهر. قال مرحبا بيك يا لينا واحلى بلا فيستا oui. هيك اخوي زرفنا وتعدينا وجونا بيه. بو سحري ملا ضارب، بو سحري نحب نجيبه في ال live. بو سحري عنده قصص، قالك على مارادونا وكان يخدم في les Nations Unies، مش normal بو سحري. وينك يا ميجو؟ كارثة، بوسعيد الو الو تجيبوا مرة ويروح. يا حاسيلو خويا. زفارة وين؟ عملنا جو خويا، عملنا جو. ميرسي على سبسوبة يا يوزي. سلعة ليه سلعة، سلعة مش normal. بوسحري bro كارثة، ماهوش عادي. سمسوم يا غالي. فما برشا réaction ولاد، فما برشا réaction. جايين ال réaction خويا، جاي انا راه جايينكم جماعة ال réaction، مانيش هاربين عليكم، ما تخافوش، جايين جايين، انا جايين. بلي ما عادش تكلموني وانا live راجع. ربي يستر الراجل قال يا ولا حوال. يا خويا كاو، هذه هي كيف كانت المشية المغرب، ماشية باهية en général grosso modo. الحقيقة خير من مشية Coupe Arabe قطر. كان باش نكومباريو أحلى زاكروت وأحلى فرقيت، كان باش نكومباريو مشية قطر بالجو اللي في المغرب. برج ليل مغاربة كيفنا شلويشة هكا ضحكة وكذي ودنيا تفادليك برشا، فهمت؟ شلويشة كيفنا وضحاكة، ديما ضحاكة خويا، ضحاكة ياسر. الضحك بلاش في المغرب، تلاعس في المغرب تضحك بلاش يا ولدي، الناس كل تضحك. خلي عادة كان غلطت ودخلت في زنقة من زناقي كذا، اخا كلها شيخة ضحك. الله يا سيدي. السلام عليكم. وعليكم السلام. هيك اخوي جربت الضحكة المغربية. برجولية عندهم صفة اتاي، فهمت عليه، عيطولو اتاي، قدروه ياسر bro. عندهم تاي ابن من التاي نتاعنا الحقيقة، اما كسكسينا ابن. برجولية ذي راي bien sûr، مانيش شيف بوراق ولاني. وعندهم سسمو، وعندهم train اسمه بوراق مالا train زاد. التاي نتاعهم bro ماهوش عادي، اتاي يعيطولو، يقدروا اتاي bro، مش normal، مش normal. انا اول ما مشيت المغرب في بالي اسمع كان هات تاي، هات تاي، فهمت؟ في بالي هكاكا يقولوا هات تاي معناتها، يا اخي طلع اسمه اتاي. مشيت للواحد قلت له هات تاي، خد يغزر لي، شي بغيتي؟ قال لي شنو شي بغيتي؟ قلت له راجل نحكي معاك، شي بغيتي نتاع؟ هي طلعت شي بغيتي ذالي على الناس الكل، سواء مذكر ولا مؤنث. قلت له هات تاي، ما هو قال لك هات تاي، قال لي اتاي يا خونا اتاي، اسمه اتاي. قلت له مريكل صاحبي اعطيني اتاي. يجيب لك وحيد بريت اتاي ويبدا هكا ويعمل كتكشكيشه، والله ملا تاي عندهم bro، عندهم تاي يا لطيف. وذقنا الطاجين، طاجين عجبني، طاجين بالحمة بن واحد الحقيقة، طاجين بالدجاج قارص شوية يحطوا فيه الليمون والزيتون ذاني. عندهم سيف طاجين بالحمة والدمو دين امو. اما الكسكسي، كسكسي بنين هو، اما كسكسينا حسيته ابن، ممكن انا خاطر مستانس بيه الحقيقة، اما كسكسينا حسيته ابن. كسكسيهم بنين زاده، كسكسيهم بنين. طابونة يا جوبا، طابونة ذي يعرفوها راهو، يعرفوا اللي هي طابونة. عندنا نحن طابونة الخبز هذه، الخليع حلوفك، الخليع هذاك، الخليع بليد زاد هذاك، هذاك الحم كيما القديد متاعنا وعظمة وزيت زيتونة. عندهم فازات قراب. الشيشة عندهم مشكلة في الشيشة. أنا تو باش نحكي لكم على sujet tabou في المغرب. تو الشيشة خويا، الشيشة في المغرب لازمتها نقابة زف، ماكش باش تصدق شنو باش نقولك، أما bro في المغرب الشيشة، خلينا نشد راسك باش نقول، ماهيش موجودة، موجودة كان في بارا شيشة، معناتها تدخل تلقاه bar bro، تدخل تقول دخلت البيت سخون، دنيا مغبرة، تلقاه ضو خافت وكا ضو احمر وموف وموزيكا وتلفز والناس الكل قاعدة هكا وتشيش. ما فماش قهوة، معناتها ما تلقاش قهوة en plein air عربي هكاكا، ما فهمت؟ والله الشيشة عندها بلايص معينة bro، بلايص تركش هكا في بلاصة، فهمت؟ هكا hookah lounge، فهمت؟ مش نحنا قهوة عصبة لا عندها شيشة لهنا، معناتها تلقى عند ال menthe وتلقى عنده الجيراك مجوركا. ليه الشيشة غاديكا bro. دخلت مرة لوحدة اسمها شيري، شيري هذيا في الرباط، ظهرلي في الرباط، شيري شيري سهرية bro، سهرية عوادة تضرب وبنات وجو، معناها سهرية خارجين يسهروا معناتها، وفماش شراب معناتها. اما الشيشة ممنوعة bro. اي قلت لك معناتها فما حكاية، يا الشيشة ممنوعة يا رخصتها ما تتعطاش للقهاوي، ما هيش كاينة الشيشة جملة presque، معناتها كونشي في البلايص المعينة. اسمعني، انا ذالي باش يخرج لي راس من هنا، منيش زعما وجيعة، عندي وجيعة لهنا، زعما المطر تحسرت وين. لا. ياك هاو حسير شقيقة، عندي شقيقة والرقيقة يعطيك. ياك هاو خويا، انتهت ال Coupe d'Afrique بالنسبة للمنتخب الوطني التونسي. وكا هاو خويا، والله ولي التوفيق. نرجعوا لايفواتنا نحن ودنيتنا وامورنا، باش نرجعوا للفيفا زاده، باش نرجعوا لفيفتنا واجوائنا. Le 13 نرجع نصور هنا المسلسل متاع على شاشة، مسلسل متاع رمضان. Donc من هنا ل 13 نجمش باش نغيب عليكم نهار نهارين، اما اني معاكم معناتها انا كل نهار باش نقعد في تونس. شوية تصفيق، شوية تصفيق، ملا قاقا زبي مناضل وطني باش نخراو فيه، باش تتبدل تونس كي باش يقعد. باش نقعد في تونس مش على حاجة، خاطر بابا ما حبش يروح من دبي. يا بابا روح يا حاج، يا حاج طلعت لدبي خلطت عليا زعكني من غادي وخليني هوني. يا دي بابا حبش يروح، والله لا حب يروح بابا. يا بابا روح يا بابا، rentre à la maison، نحن بانتظارك. انا كهو قعد déjà ما لا بس باش نوريك دبي قد تهبل انت. بابا قال لي العادة، قال لي هوكا عندك الكرهبة ال Combo Opel بيحة، تصرف. قال لي حل كشك، تصرف. قال لي دار دارك هاوكا، قال لي تحب تعرس عرس، قال لي هاوكا عندك دار بيت نوم حاضرة، جوك باهي، امورك طيبة، صالة. خويا لا غالب، donc باش نقعد هوني تو pour le moment. عجبو الجو، عجبو الجو، انا نعرف شنو عجبو، عجبو salle de sport وال piscine. ما l'appartement اللي انا فيه في salle sport و piscine، يهبط يتمشى الصباح على كال ال tapis roulant نتاع ال salle de sport، والكي يبدا يتمشى ال piscine قدامه، vue sur piscine، يبدا يتمشى والاخرى تتعشى يا ميجو. هيك وخويا، يلا برا برا سيبي ما وجيعة في راسي. فماش طبيب هوني؟ 7000 يتفرجوا، معناتها لازم يكون فيكم طبيب، معناتها نجم نعمل consultation en ligne. تو عندي bro وجيعة قوية لهني لهني، هاي نحس ورا عيني فما مادة زعما. يمك باي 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 ديزاك. شنو اللي قناص هكا زب، حتى كي نسكرها توجع. هوي قال sinusite، ايش نعمل؟ خذيت Augmentin برا. شنو؟ اوه يوي توجع ياسر. قاعد نتحمل انا تو، معناتها انا تو راني كانوا قاعدين يضربوا فيا بصواريخ الشمامة. بريت بريت بالبوكا. دالي بوكا داليو، merci beaucoup يا شادلي مورتيديو. خذ دي بالرسمي شنو ناخذ؟ خديت Doliprane اما ما نفعتش، الوجيعة ما زالت الحقيقة. migraine يا اخي، كلكم طبا، كلكم طبا تفهموا في كل شيء. واحد قال لي migraine، الاخر قال لي شقيقة، الاخر قال لي رقيقة، الاخر قال لي sinusite، الاخر قال لي عطاوني كوزيبي. كل واحد قال لي فيروس جديد، ديما نسمع به هذا فيروس جديد يدور. ابقى نازل على نعم الله عليك، والله لا تحشمها نتبع فيك. واحد نسأل فيه قلت له راس عندي وجاع، قال لي ابقى نازل على وقريت هكا متاع ابقى نازل، حسيت قلت نقعدش عامل هكا انا تتنح. نعم الله لا تحشمها يسفيه يا بليد. اما فكرتك ماهيش خايبه، surtout توا تنحي stress هذيك، مش تنحي شقيق اللي قلت لي عليها هذيك، تنحي stress، تنحيش وجيعة الراس، تنحي وجيعة الراس. اما اشرب برشا ماء، جوبا manque d'hydratation. OK تسنيم، باهي تسنيم، برا نمشي اعمل skin care routine نتاعك قبل ما ترقد، وبقدرة ربي فما كان الخير. قالت لي برا اعمل الكريم نتاعك، تكا تكا bien. يلا برا نبدا. واي عنا برشا réaction. عجبوكم الفلوجات باهينا مزيانينا زوانة. الاخراني ليه قال مريكل المفيد اللي قبل زوز عجبوك، donc حاشي معاك 2-1 جاوي بيه. زبور الماريول، ذا ماريول. تنوريكم شخديت من المغرب. اخوي خديت ماريول هذا امازيغ الزب عجبني، وخديت ماريول المغربي يتكامل عينيك في الراس. اش فيه من تاني؟ ما فيه شيء. المشكلة الفاليز مازلت ما حليتهاش، حاسين تي خديت شوية فازيت، en tout cas خديت شوية فازيت امازيغ. اختي يابت vlog ماتش اللي فات. عند سبيت كاليس قاعد يمانتي فيه اخر vlog هذاك، ويا حي ان شاء الله كان مشينا تنزانيا مع l'Espérance ولا مانيش عارف، خاطر عندي موضوع فرد وقت. في بالكم فما super coupe اسبانيا في السعودية بعد نهارين. Bien sûr مانيش ماشي، ما غير تغزل لي هكاك خاطر مشيش جد عليكم اللي انا معناتها كاو يس كاو يس. super coupe صحيح اتليتيكو مدريد اما ريال مدريد، ولكن مانيش بلال حداد ولا شو اسمه سبي قبلة حامل. المونتاج ماهوش واو، لا عاد نسمحلكش تقول لي المونتاج مش واو نتاع الفلوجات، على خاطر الحاجة رقم واحد سبنت كاليس قاعد يمانتي ب façon rapide le maximum rapide. انا نبعث له في برشا matière، انا نبعث له في 80 جيجا في قضية، donc هو قاعد يحاول le maximum يمانتي، فهمت؟ وكا وخويا يلا يبقى نبداو. وي يلا نبداو على بركة الله. امشي لل finale. ليه صعيب تعبت bro، تعبت بالرسمي وفلوس زادة bro، راه ماهوش واحد. وموا تونس OK، اما الزبي ريال مدريد يا اخي مولود في باب سويقو سنة تاع ريال مدريد. نعم نبدا في الزبي تربح تخسر نتفرج في القهوة. تتكلم هو عليهم تتكلف ماشية، راهو صعب. شبيه ساعة ودية وحق التذكرة وال ticket. اش عملت في visa l'Europe؟ والله صاحبي خذيت rendez-vous، اما ال rendez-vous يجيب بالضبط مع تروح l'Espérance في جنوب افريقيا، في سسمة في تنزانيا. مانيش عارف شنو باش نعمل، يا باش نطلع لتنزانيا ونبعث ال rendez-vous يزمر، ولا ترسيلي نبدل فيه بقريب 500 دينار، ولا مانيش نمشي نتفرج في l'Espérance ونمشي نعمل rendez-vous نتاعي كايوها الناس. تيكا وربي يعمل لي لاي دافا. ياي نبداو ال live نتاعنا، بسم الله على بركة الله، اهلا وسهلا ومرحبا بكم اعزائنا المشاهدين. نبداو بليل، تبداوش تمرجوا فيا بماتشي ماتشي. يا اسمع، اسمعوا حاجة، ماتشي ماتشي يا ولاد. بدي راني الرياكتي، راني ما نعرفش كيفاش الرياكتي، ما قاعد الرياكت يا ولدي. رياكتي راني رياكتي والله، لا نحضر لا ستاند اب لا رياكتي. كيك تجي وحدها، خليوها وحدها تجي كيك محلاها تك كالعادة. رياكتي وشوية كورة نحكي وكذا، بعد جي ماتشي ماتشي نبدا عامل bon كيف باش نجم انا نخرجك الضمير وتقوح بيج هذاك، خاطر ما نعرفش كيفاش نخرج في دين والدي. مانيش كريم الغربي انا زابي بروبش، نجم نعمل réaction زبورة، معناتها نجم رياكت بالخايب. donc خليوها تجي كيك يا هدى بالهدي هكا هاو. يلا دبي دبي خرشو، راسي باش يطير، راسي باش يطير، راسي باش يطير. لا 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 لا.